ولا جاي لقاية، وادخل بعلمك ابن عمك نخان شلون ما مر بيك، قطع قدامي لاجل اللي يشرك بهمك. بعد بعد، عافية عافية عليك، روح روح. اجيت ما جيت بطمع، لا مفتهم فهمك، ولا جاي لقاية، وادخل بعلمك ابن عمك نخان شلون ما مر بيك، اقطع قدامي لاجل اللي يشرك بهمك. عيني وقمقمي وسلاح مال البيت، واطيح لك كتل عيون ابن عمك. عيني وقمقمي وسلاح مال البيت، واطيح لك كتل عيون ابن عمك. انت سلاح اهلك، وقت العازة يطلعون، انت سلاح اهلك، العازة يطلعون.